السلام عليكم، شلونك حجي؟ ايش جابك؟ جون الاهل قالوا انت مريض. لك ايش فيتك؟ حجي فدوى. ايش قد؟ حجي جوالك. ايش قد؟ حجي والله ايش قد؟ قل لي قل لي ايش قد؟ ايش قد؟ كاذا حجي كاذا، خل افهمك حجي، خل افهمك، اهدى. كاذا يعني شنو حجي؟ قندره. خلف الله عليك. صار شريف امك وابوك على فلوس. رحم الله والديك. وامك. حجي باوع، انا اخذ 25,000 بالعيادة، من اجي البيت اخذ 50. اعطيك 6.5. حجي كارت اسيا هو؟ 6,750. ما يصير حجي. 7. حجي ما يصير. 7.25. صار ملل بالموضوع. نهيبي. من نهيبي؟ انت. هو صوتك؟ لو صوتك يجي البيت اصلا يعالجك. اعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. راح اسال الله مو لك. راح اخذ منه 25 حالك حل العين. خذ القرط. بمن؟ بطنك وبطن جهالك. ان شاء الله تخلص هاي السالفة، ما ادري ان شاء الله تخلص. هاي التقارير مالتك؟ لا مال خالتك. انت ليش ايش منطتني حجي؟ كيفي؟ مدقلق. انا مدقلق؟ ايه. حجي هاي التقارير مالتك. سكر. فانا راح انطيك دواء. ابره. لا مو ابره. قطرة. ولا قطرة. كبسول. مو كبسول، اسكت خل احكي. مدقلق. قبل كل شيء انت لازم تتبهرز، اكو قائمة بالاكلات الممنوعه. باقله. لا باقله ما تاكل. تريده. ولا تريده. بطنج. بطنج شنو بطنج؟ طماطه بالدين. بابا ما يصير. باقله. ما يصير باقله حجي، ما يصير. افلسها. شنو هي؟ باقله. حجي انا راح اروح. وين؟ للعياده. وين عيادتك؟ ايش عليك حجي؟ بالسعدون. وين بالسعدون؟ بالعماره اللي مقابل. يا طابق. بالطابق الثالث. قد ايجارها؟ شنو هي؟ العيادة. 750. ايش دعوه؟ انت ايش عليك؟ راح اقول له اللي يمنعون عنك الاكل كله؟ كلهم يجيبوا لي ماعون باقله. شنو ايش يجيبوا لك؟ ماعون باقله وبطنج. مو زين عليك الباقله. كيفي؟ اذا بكيفك على شكو جايبني؟ اضحك عليك. رحم الله والديك حجي، الله حتى هذا الشغل ما اشتغله بعد. تعال. شو تريد؟ روح.